السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. اليوم غادي نحضر معكم les crêpes اللي كلشي كيعجبو les crêpes، خصوصا الدراري الصغار. les crêpes بنوتيلا كيجيو رائعين بواحد الطريقة رائعة وناجحين 100%. من اول مرة ديروهم غادي ينجحوا معكم. غادي نبداو بسم الله على بركة الله مع المكونات اللي غادي ندير في هاد les crêpes هادو. عندي جوج كيسان ديال الحليب بحرارة المطبخ، الكيسان ديال العنبه، وكاس ونص ديال الطحين الابيض، وكاس ديال العنبه، كاس الا ربع ديال الماء طايب. الماء يكون طايب هو السر باش كيخلي هاد les crêpes ديالنا يجيو ناجحين. ثلاثة ديال البيضات، واحد ال sachet ديال ال vanille، وقبيصه ديال الملحه، كاس ديال عفوا معلقه كبيرة ديال السكر الابيض سنيده، الا بغيتو ديروا ثلاثة المعالق ديروا ثلاثه، ومعلقة صغيرة ديال الخل، وثلاثة المعالق كبار ديال الزيت. هنا غادي ناخذ واحد le bol وغادي ندير فيها المكونات كاملين. غادي ندير المكونات كاملين. هذا السكر سنيده كيف ما قلت لكم، الا بغيتو ديروا ثلاثة المعالق ديروا ثلاثة. انا ما كنبغيش نكثر السكر حيت اصلا هما بالشكلاط والشكلاط حلو، ما كنبغيش نكثر السكر بزاف. وبغيتو ديروا نتوما ثلاثة المعالق كبار ديروا ثلاثة. غادي نخلط هاد المكونات كاملين بالطراب اليدوي، وإلا ضربتهم بالطراب اليدوي صفيوهم حيت كيكونوا فيهم دوك الكويرات ديال الطحين، وضروري خصهم يكون ما فيهم حتى شي حاجة، يكونوا رطب وتكون الخليط يكون رطب. ولا بغيتو ضربوهم بالطراب الكهربائي لكم اختيار. هنا غادي نخلط المكونات كاملين. انا ضربتهم في الضراب الكهربائي، خلطتهم بيدي، عاوتاني درتهم في الضراب الكهربائي وخلطتهم باش يتخلطوا مزيان. بعد ما خلطت المكونات كاملين خديت واحد المقله اللي ما كتلصقش ودهنتها بشوية ديال الزيت وبديت كنطيب les crêpes ديالي. بعد ما خليتهم ارتاحوا واحد 10 دقائق ولا 5 دقائق، خليوهم ارتاحوا واحد شوية. انتما كتشوفوا كيفاش كيجيو رائعين ولذاذين وكيجيو رطب وهشاش. كنحاول ندهنهم بشوية ديال الزيت مرة هكا وصافي. هانتوما كتشوفوا هنا بعد ما كملت الطياب ديال les crêpes ديالي غادي ندير في وسط منهم. انا درت معكم ثلاثة ديال الحشوات. هذه الحشوه ديال الفروماج، هذا الفرماج احمر محكوك، هادو درتهم مالحين على داكشي قلت لكم ما تكثروش السكر، وكيجيو رائعين. واخا درت معلقه كبيرة ما بايناش، كيجيو رائعين بالفرماج. بالنسبة للناس اللي ما يبغيوش ياكلوا الحلاوة، هادو راهم كيجيو رائعين بالفرماج. صافي كنحاول نقطعهم هكا على جوج. انا درتهم على شكل سيجار هادو ديال الفرماج، وكديروهم في بانيني اولا تعاودوا تسخنوهم غير في المقله غير باش كيتقرمشوا واحد شوية وصافي. حتى كتلويهم بحال هكا عاد كتعاودوا تسخنوهم شوية، اما في بانيني واما في المقله كيف ما قلت لكم. وهادو غادي نديرهم بالنوتيلا. ما كانش عندكم نوتيلا ذوبوا الشكلاط في ال bain-marie اولا في حمام مريم وديروه، ماشي مشكل، ماشي ضروري نوتيلا. هادو غادي نديرهم بنوتيلا والبنان، حتى هاد الطريقة كيجيو رائعين، راه الكل كيعرفها. صافي وكنلويهم كنديرهم على شكل. بريوات هكا مثلثين. صافي هكا كنستمر حتى كنكمل الكريب ديالي كلهم. المهم نتوما كيف ما بغيتو ديروا ليهم طوال اولا مثلثين اولا مربعين، نتوما كيف ما بغيتو. وهذه درتها غير بنوتيلا بوحدها وصافي. هادو هما les crêpes ديالي بعد ما وجدتهم، كيجيو على هاد الشكل هذا. هادو ديال النوتيلا والبنان، هادو ديال النوتيلا، والاخرين اللي على شكل سيجار ديال الفرماج الاحمر. وهادو اللي بنوتيلا درت لهم الكراميل عندي جاهز ما شريته، هكا كيجي زوين. درتهم هكا زينتهم من الفوق بالكراميل، نوعت شوية. راكم عارفين الكراميل كيتواتى مع الشكلاط بواحد الشكل هائل. غندوق معكم les crêpes ديال الفرماج. صراحة هاد les crêpes بالفرماج كيجيو رائعين، انا بعدا كنفضلهم بالفرماج، وانتوما كل واحد وشنو كيبغي. راكو عارفين الوليدات كيحماقوا على نوتيلا. وهادو ديال البنان والشكلاط. كيف ما كتشوفوا كيجي فيهم واحد المذاق رائع، حتى داك الماء الطايب راه كيعطيهم واحد الرطوبيه وكيجيو رائعين في المذاق، ومع ديك ال vanille كيجيو زوينين. وهادو ديال النوتيلا والكراميل حتى هما كيجيو رائعين وكيجيو لذاذين. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم ونكون عند حسن الظن ديالكم. ما تنساونيش باللايك وبالاشتراك، واللي باقي ما اشترك معايا في هذه القناة يشترك معايا هكا باش نعطي اكثر واكثر، وتشجعوني وتحمسوني باش نبقى ديما نصور لكم الجديد. شكرا على تعاليقكم الزوينة. اللي كنكون وصلت معكم لنهاية الفيديو. شكرا على تعاليقكم الزوينة، شكرا على المشاهدة ديالكم فيديوهاتي. الى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله.